عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا النهارده هنتكلم عن الفرق في التركيز العطري في البرفيوم. انت لما بتيجي تشتري ازازة برفيوم بتلاقي مكتوب عليها حاجتين مهمين جدا، يا اما اودو تواليت يا اما اودو برفيوم. طب ايه الفرق ما بين الاثنين؟ قبل ما نعرف ايه الفرق ما بين الاودو تواليت والاودو برفيوم لازم نعرف ايه الانواع بتاعة التركيز العطري عامة. انت عندك التركيز العطري ليه 4 انواع رئيسية. اول حاجة عندك العطور الاساسية اللي هي البرفيومز، دي التركيز العطري فيها بيوصل من 20% ل 40%، ودي اعلى تركيز ممكن يوصل البرفيوم ليه. عندك تاني حاجه اللي هو الاودو برفيوم. الاودو برفيوم ممكن يوصل التركيز العطري فيه من 10 ل 20%، ده اللي تحت البرفيوم على طول. تالت حاجه عندنا الاودو تواليت، ودي نسبه التركيز الزيت العطري فيها بتوصل من 5 ل 15%. رابع حاجه عندنا ماء الكولونيا. ماء الكولونيا ده اللي بنستعمله بعد عمليه الشيفنج، وده نسبه التركيز العطري فيه بتبقى نسبه قليله جدا، بتوصل من 2 ل 5%. وفي النهايه لو حابين نتكلم عن عطر معين سيبولنا اسمه في الكومنتات وهنعمل له حلقه منفصله ليه لوحده. وما تنساش اللايك والشير وتفعل زر الجرس وتشترك في القناه عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.